تيقول لك اخويا واحد المثل اللي سول راه كيوصل. هذه واحد المعلومة يلا عرفتها حيت سولتكم، ما سولتش ما. انا سيدي يلا خرجت دابا من station ديال المازوت، درت المازوت اسيدي ب 13 درهم 99 اللتر، ولكن normalement من نفس الشركة، طبعا الحال ما نذكرش سميت الشركة، لقيتها في واحد البلاصة لتحت في دارت en face مع واحد الشركة واحدة اخرى، نفس الشركة م affiché بان المازوت 14 درهم و55 سنتيم. donc فاش سولتو قلت ليه خويا كيفاش نتوما دابا بلانكم نفس الشركة نتوما نيت م affiché اللي هي 14 55 وهنايا م affiché 13 99؟ قال لي لا، راه كاين واحد القانون كيلزم على هاد les stations ديال المازوت و l'essence انهم الا كانوا جوج شركات متنافسين ومقابلين مع بعضياتهم خصهم ي afficher و نفس الثمن. ودي معاك معلم هاد ال plan هذا.